بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوصفة تاع اليوم تحلية تليق لسهرات رمضان، تليق للضياف، تحلية راقية، اون موس او شوكولا بلون. بزاف يحبوا وصفات بلو شوكولا بلون، سورتو هاد لي موس يجوا بزاف خفاف، ودرتها بطريقه يعني بنفس لاموس تخرجوا بزاف اذواق. هكذا ديروا ان بلاطو بريزونطابل كيما قلت لكم للضياف، يحمر لكم وجهكم. تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخير، ان شاء الله تعجبكم الوصفه وان شاء الله تجربوها. متاكده راح تعجبكم بزاف باسكو كامل اللي ذاقوا هذه التحليه عجبتهم. كما قلت لكم تحليه فاخره، ان شاء الله ديروها. نبداو مع بعض. عندنا 250 غرام كريمه طازجه 35% مواد دسمه، عندي 125 مليلتر حليب عادي، عندي 240 غرام شوكولا بيضاء اللي ندوبها في حمام مائي، وعندي هنايا 5 غرامات جيلاتين اللي هما 2 ورقات هكذا. الحاجه الاولانيه اللي نديرها نحط الجيلاتين في ماء بارد، ماء عادي من الغوبيني، باش نطريوها نخلوها دكوتي. ومن جهه واحده اخرى ندو هذاك الحليب ندفيوه فوق النار. عندي لا كريم فريش، وريت لكم هنايا لا مارك اللي استعملتها. انا كنت نحوس على هوبلا في هذاك الوقت وما صبتهاش، هذه فينالمون هايله. المهم كما قلت لكم تكون 35% مواد دسمه، وتن لا مارك ماذا بكم تكون مليحه باش ما ديرش لوغو. نطلعوها بالباتور حتى تولي لنا شونتيي. من جهه واحده اخرى الحليب كان سخن، نجيبو نحط عليه اوراق الجيلاتين اللي نكون عصرتهم، نحيت لهم كامل الماء ديالهم ونحطهم في الحليب، نحرك مليح هكا بمغرفه ولا انفوي حتى تذوب هذيك لا جيلاتين كامل. هذه هي. من بعد نشدو هذاك الحليب ونفرغوه فوق لو شوكولا بلون اللي كانت دايبه، نفرغوه تقريبا على 3 خطرات. كما قلت لكم هنايا راح نخدموا اون موس وشوكولا بلون، بصح هاد لا موس بزاف بنينه. الطريقه تاع الخدمه ديالها مبدله شويه على لي موس اللي نعرفوهم، تمد لكم نتيجه هايله. المهم كما قلت لكم نحركوا بالعقل حتى تولي لنا هذيك الشوكولا تمتص كامل هذاك الحليب وتولي متجانسه. وراني وريت لكم تان لو شوكولا بلون اللي استعملتها شوكولادا ديسير ماشي فيجي كاو. دائما نعاودها لكم كي تكونوا حتخدموا لي ديسير هكذا لي موس ولا تخدموا بهاد لو شوكولا مكتوب فيها ديسير، ما يجيش مكتوب فيها فيجي كاو. فيجي كاو نستعملوها غير الكلاصاج تاع لي صابلي، هذا ما كان ما تستعملوهاش في لا باتيسري يعني اون جينيرال. هذه هي. نحركوا مليح حتى تولينا متجانسه، و اون ميم طون نبردوها شويه ما تقعدش هكذاك دافيه. انا هنا فرغتها في ريسيبيون واحد اخر باسكو هذاك الاولاني اللي كانت فيه صغير. ونجيب اخر مرحله لا كريم فريش اللي طلعتها اون شونتيي، نزيدها كيف على 3 خطرات هكذاك، نزيدها غير بالعقل. مع الاول حركوا هكذاك برك عشوائيا، ومن بعد كي تزيدوا المره الثانيه والثالثه حركوا هكذا بالعقل من الفوق للتحت باش تجيكم اون موس خفيفه ويكون لو ديسير ديالنا واجد. هنايا نغطوه بفيلم اليمونتير او كونتاكت، نحطوها في الفريجيدير هكذاك ساعه ولا حتى تشد روحها مليح. اذا تقدروا تخلوها ليله كامله اذا ما كنتوش مزروبين. فوالا هنايا بعد ما خليتها فريجيدير انا تقريبا 2 سوايع، نجيبها نحركها غير هكذا بلا سباتول، تعاود تولي متجانسه. راني خليت لكم تشوفوا يعني ما نقصتش كامل وما زربتش في لا فيديو. كيما جبتها من الفريجيدير نحيت لها لو فيلم اليمونتير وبديت نخلطها هكذا، نحرك برك بلا سباتول حتى ولات كيما حطيتها مع الاول. وشنو تقالت شويه بيان سور، هاوليك القوام ديالها اون موس خفيفه بزاف، قد ما نقول لكم خفيفه وبنينه مالغري كو يعني ما فيهاش بزاف المكونات. مي كي تخدموا بشوكولا بنينه مع هذيك لا كريم فريش تكون مليحه تعطيكم نتيجه هايله. ونجو للمونتاج. فوالا نجيبوا لي فيرين اللي يكونوا عندكم. نصيحه برك لي موس وشوكولا اون جينيرال ديروهم في دي فيرين صغار باسكو يقهموا ما تقدروش تاكلوا بزاف، سورتو دوكا في رمضان ولا كيما يكون عندكم ضياف. ولا انا هنا درتهم في لي زانيفرسير، يعني هذه لا فيديو قديمه في انيفرسير. فوالا لا فيديو هذه قديمه. نعمر لي فيرين ديالي. هنايا هذه هي جوستومون الفكره تاع هاد الوصفه. دونك الزواق يجي غير من الفوق. كاين برك هادو اللي درتهم بشوكولا غافايلو، حبيت ندير لهم في الوسط، يعني شديت شوكولا غافايلو فتتها غير بيدي حطيتها في الوسط وزدت كملت عمرت لي فيرين.
الكاس ديالي. ومن بعد من الفوق كل وحده واش درت لها الذوق. كاين اللي درتها او سيترون كريمه الليمون، كاين اللي درتها بنوتيلا، كاين اللي درتها بالنيسلي دوك تشوفوا الطريقه كيفاش، وكاين اللي درتها بلو كولي دو فريز لا بوري دو فروي هذيك ماشي دو فريز دو تاع التوت انايا درت. فوالا يعني فوالا هاوليك هنايا هذا كنت شريته من عند زكي امبالاج بوري دو فرومبواز بزاف بنينه، هضرت لكم عليها ديجا في لا ريسيت تاع لير كيك. نجيب كامل واش راني حابه ندير من الفوق هذا لو ديكور يخرج بزاف هايل في هذه الوصفه، سورتو كو لا موس هي في الاصل بنينه، دونك واش تزيدوا لها من الفوق حاجه سورتو اذا كانت بنينه حتزيد تكمل لها البنه. فوالا هنا عندي اون كريم وسيترون، نحط لكم الرابط تاع لا ريسيت ديالها تحت هاد لا فيديو، درتها بالتفصيل ليمون كيرد لا ريسيت تاع لا كريم وسيترون. كاين تان هنايا لو كراميل بور سالي، فوالا توجور نوريكم هاد لا مارك برودوي الجيريان بزاف هايل بنين. انا يعني هاد المفضل عندي، وليت نيمبورط كيل ديسير ولا باتيسري نديرها لازم ندخل فيها لو كراميل بور سالي. فوالا يعني فاسيلمون نحطوها في لا سيرفاس، خدمت يعني غير بلا كويير، ما درتش ميم با لي بوش ادوي ولا، ونسي نسقمهم ندير لا سيرفاس ليس. هذه هي عندي هنايا نوتيلا ولا ديروا اي شوكولا اتارتيني، شوكولاته الطلاء، حطوها في حمام مائي وزيدوا لها شويه زيت العادي، تولي لكم كلاصاج هايل. انا هنا حطيت معها مكسرات محمصين باش يجيني لو كلاصاج غوشي. هذه هي هذا تاني هذا الزواق بالنوتيلا يجي بزاف هايل. يعني هادو الادواق اللي درتهم هنايا كامل بزاف بنان، يعني نعطيكم انا افكار وانتم تخيروا ولا تقدروا ديروا ان ميلونج. ومن بعد يقعد التزواق هذا فوالا لا ديكوراسيون اختياريه. هنايا هادو هي لي طابليت تاع شوكولا صغيورين، خدمتهم غير بهذوك لي مول كريستال وريتهم لكم ديجا. وهذوك القلوبه تاني تاع شوكولا، كاين هذوك حبات الاوريو قسمت الحبه على زوج، كاين كيف غافايلو تقسموا حبه على زوج هكا تجي بزاف شابه. فوالا وهذوك الكيسان اللي زوقتهم بغافايلو في الوسط، ومن الفوقاش ديت نيسلي الحليب المركز المحلى، الحليب هذاك برك خلطته مع شويه رافايلو كسرتها هكا بيدي وحطيتها من الفوق باش دير لي شغل كلاصاج غوشي. فوالا نورمالمون راهي تبان، ما على باليش علاش ما لقيتش المقطع ديالها تاع لا فيديو. المهم هي نيسلي حليب مركز محلى هكذاك ماشي كراميل، وخلطته مع شويه اوريو مكسره، هذه ماشي اوريو غافايلو مكسره. فوالا المهم دونك هذا هو واش درت في هاد لاموس. كاين فوالا هذا لو غاتو لوتوس. فوالا هاد لابواط يعني تبع 28,000 يتسمى غالي، يعني ميم لاموس ديالو غاليه، سي بور سا انايا ماشي لاموس لا كريم ديالو غاليه لوتوس، دونك انايا عوضتها بهذاك لو كراميل بور سالي. هذه من جهه، وثاني هو اللي ما يعرفش هذه وشنو لوتوس باسكو على بالي رانا نسمعوا عليه بزاف، هو الكو تاع القرفه، يعني هذه باش تكونوا على بالكم سي كوا. انا شخصيا ما نحبهاش بزاف، لو كو تاع القرفه ما يعجبنيش بارتو. انا نحب القرفه في الطمينه في عفايس هكذا واحد اخرين، مي هكذا في لي ديسير مام هذاك الكاطو لوتوس انا ما نحبوش بزاف يعني، ويقعدوا قصه اذواق. انا برك نحب نقول لكم يعني كل حاجه وشنو هي. المقادير اللي مديت لكم يخرجوا كميه لاباس بها، دونك تقدروا تقسموا الكميه على زوج للي يحبوا كميات صغيره. هذه هي فوالا. هذوك لي بيبات عمرتهم، كان عندي ان سيرو بلي فريز، دونك عمرتهم برك باش يمدوا منظر شباب. وتكون هذه هي الوصفه تاع اليوم، اون موس وشوكولا بلون بعده اذواق، جات بزاف بنينه، ننصحكم تجربوها. ونتلاقاو في الفيديو الجايه ان شاء الله.